السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 12 من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سوف نتعامل مع الأداة الثانية من التعامل مع المستخدم. في الحلقة السابقة تعاملنا مع مسج بوكس، وفي هذه الحلقة إن شاء الله سنتعامل مع input box. فهيا بنا. input box يوجد في الإكسل نوعين من الانبوت بوكس. الأول أداة أو function، والثاني method أو طريقة. إذا كتبنا inbox direct فنحن نتحدث عن الأداة الموجودة في الإكسل، والتي شكلها كهذا الشكل، تظهر بهذا الشكل. أما إذا كتبنا application dot input box فإننا نستخدم طريقة أو الميثود أو الأسلوب الخاص بالابليكيشن بالتطبيق input box. هل هناك فرق؟ نعم، هناك فرق بسيط سنشرحه الآن، ولكن أيما يكن فكلاهما الهدف منه إظهار رسالة بهذا الشكل كما ترى هنا أو هنا للمستخدم، ويستطيع المستخدم أن يدخل بيان. في المسج بوكس في الحلقة السابقة كان المستخدم تعامله مع الأزرار، يعني نظهر له رسالة ثم يقوم بالتعامل مع زر من الأزرار. أما هنا فنظهر له رسالة ويستطيع أن يتعامل مع الأزرار، ويستطيع أن يدخل قيمة، ثم أتعامل أنا مع هذه القيمة بعد ذلك بالكيفية التي أراها في البرنامج. لنأخذ ابتداء الشكل الشائع اللي هو الانبوت بوكس. input box ثم نفتح قوس ثم الرسالة وهي أمر إلزامي، ثم فاصلة، ثم التايتل وهو العنوان الذي يظهر هنا، ثم فاصلة، ثم الديفولت. الديفولت هي قيمة افتراضية التي تريدها أن تظهر أمام المستخدم. يعني مثلا ما هو رقم الوثيقة؟ هذه input box سوف تظهر للمستخدم. ما هو رقم الوثيقة؟ هذه برومبت، هذه الرسالة. تأكيد هو التايتل. 12 هو الديفولت. لو افترضنا مثلا أن جميع الوثائق تبدأ ب 12، فبدلا من أن أجهد المستخدم في كل مرة أن يكتب 12، أنا ممكن أن أعطي له الصيغة الافتراضية التي تظهر أمامه 12 وهو يكمل. أو مثلا السنة، ما هي السنة؟ وعادة ما تكون السنة 2020 أو 2021، فممكن أن أضع هنا 2021، وبالتالي سيظهر دائما الوضع الافتراضي 2021 بدلا من أن أتعب أو أجهد المستخدم في أن يكتب 2021 على أساس أنها دائما ما تستخدم. بالطبع هو يستطيع أن يمسحها ويكتب ما يريد. فاصلة X position و Y position هو مكان وموقع ظهور هذه الشاشة داخل شاشة الحاسب، بحيث أن الإكس بوزيشن هو المسافة الأفقية من أول هذه الحافة حتى بداية الجانب الأيسر، والواي بوزيشن هو الارتفاع، هذا الارتفاع المسافة من هذه الحافة وحتى الحافة العليا للشاشة. إذن أين ستظهر عندما ننفذ أمر الانبوت بوكس؟ أين ستظهر الشاشة؟ ممكن تظهر في المنتصف تحديدا أو في الجانب الأيمن أو الأيسر كيفما شئنا. ثم الهيلب فايل والكونتكست كما ذكرنا في المسج بوكس. نلاحظ أن نفس الترتيب أو نفس العناصر هي موجودة في الابليكيشن دوت انبوت بوكس، إلا أن هناك عنصر إضافي في النهاية هو التايب. ليفت هي الإكس بوزيشن والتوب هي الواي بوزيشن. التايب هنا أنا مثلا ما هو عمره؟ أستطيع أن أرغم المستخدم على إدخال نوع معين من البيانات. ما هو عمرك؟ وأنا أريد أن يدخل عمر كرقم، فبالتالي هذا التايب إذا وضعته بصفر أنا هنا أرغم المستخدم على إدخال معادلة. إذا وضعته بواحد
أرغمه أن يدخل رقم. إذا 2 يبقى نص، 4 قيمة منطقية يعني فولس أو ترو أو 0 أو 1. 8 إذا وضعت قيمة 8 إذا أنا أطلب منه أن يحدد على خلية أو مجال أو نطاق من الخلايا وهكذا. إذا هذا هو الفارق ما بين استخدام الابليكيشن انبوت بوكس واستخدام الانبوكس العادي، وسوف يظهر هذا في تطبيقه. في الملف الذي معنا اليوم قمنا بكتابة مجموعة من الأكواد سبروتين A انبوت بوكس ثم بين علامات تنصيص من فضلك أدخل عمرك بالأرقام. سوف أضغط تنفيذ. هذه هي الرسالة، فيدخل العمر بالأرقام، أوكي أو كنسل، وانتهت القضية. في السبروتين B A1 متغير يساوي input box من فضلك أدخل عمرك بالأرقام. إذا أنا أريد عندما يدخل العمر أن يخزن العمر في ال A1، وممكن أن أضع التخزين في خلية range C4 dot value أي قيمة الخلية C4 تساوي input box من فضلك أدخل عمرك بالأرقام. هيا ننفذ هذا. F8 ظهرت الرسالة وليكن أوكي. ظهرت الرسالة مرة أخرى. وضع قيمة العمر 60 في C4. هنا في السامبل A1 يساوي input box ما هو رقم الوثيقة فاصلة تأكيد عنوان فاصلة 12 لكي أضع 12 كديفولت أو كقيمة افتراضية. ثم سيظهر لي رسالة أخرى input box ما هو الموضوع لإدخال الموضوع، وبالتالي ستخزن في البي 1. ثم سوف أظهر مسج بوكس تقول رقم الوثيقة هو and A1 القيمة التي أدخلها في الانبوت بوكس الأولى and VB new line سطر جديد and والموضوع هو and سطر جديد and الB1 قيمة الانبوت بوكس. لنرى ما سيحدث. F8 هذه أول input box ما هو رقم الوثيقة 12 3 4 5 أو أنا ممكن أمسح كله وأكتب من عندي أي أرقام. أوكي. F8 ما هو الموضوع؟ رسالة ماجستير. أوكي. F8 أظهر رسالة رقم الوثيقة هو 42515 والموضوع هو وفي سطر جديد رسالة ماجستير. بالطبع كان من الممكن أن أجعل ال A1 وال B1 كل هذا يساوي بدلا من مسج بوكس أن تظهر رسالة أن تدخل في خلية بوضع رينج أي خلية دوت فاليو تساوي وأضع هذا السطر أمامها، وبالتالي ستظهر هنا في خلية من الخلايا. تقبلت أو أخذت من المستخدم ما أدخله واستخدمته ووضعته عندي للتعامل معه في ورقة العمل. في السي سوف نستخدم الابليكيشن دوت انبوت بوكس. F8 ظهرت الرسالة ما هو عمرك؟ وهنا 1 أي أنك يجب أن تدخل أرقام. لاحظ أنني ما هو عمرك فاصلة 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 ثم كتبت 1 لأن الطيب آخر بارت أو آخر جزء، وبدلا من عمل هذا الكود بهذا الشكل يمكن بدلا من عمل الفواصل أن أكتب ما هو عمرك فاصلة ثم أكتب طيب نقطتين يساوي 1 أو 0 أو 2 على حسب الجدول الذي رأيناه مسبقا. ما هو عمرك؟ 12. أوكي. ما هو عمرك؟ F8 نفس الرسالة ظهرت مثلا 12. في هذه الرسالة لن أكتب 12
سوف أكتب حروف. أوكي، ماذا حدث؟ أظهر رسالة خطأ number is not valid، أن الرقم غير مناسب وغير صحيح، وبالتالي لابد أن أدخل أرقام. سأدخل مرة أخرى أي أحرف، سوف يظل هكذا حتى أدخل رقم وليكن 23. أوكي، تقبل الأمر. إذا عندما استخدمنا الانبوت بوكس في الابليكيشن، عند إدخال قيمة مغيرة للنوع سوف يظهر لك رسالة خطأ ويتركك حتى تدخل القيمة بالشكل الصحيح. سنعود للسبروتين B وأضع dim A1 as integer. إذا أنا حددت أن ال A1 ستكون integer. نفس القصة هنا، أنا هنا حددت أن المدخلات التي ستدخل لابد أن تكون بالأرقام integer. A1 يساوي integer. هيا ننفذ هذا. F8. أنا لن أدخل أرقام، سأدخل أحرف. وأوكي، ماذا حدث؟ توقف البرنامج. حدثت رسالة خطأ وتوقف البرنامج. وهذا هو الفارق بين استخدام input box وapplication input box. في حالة استخدام الانبوت بوكس، لو تم تعريف المدخلات أو تحديد المدخلات التي سيدخلها المستخدم بنوع معين وقام المستخدم بإدخال شيء آخر، فإن البرنامج سيعطي لك رسالة خطأ ويتوقف. طبعا ممكن علاج هذا الأمر بأوامر أخرى، لكن هذا ما سيحدث. أما في حالة استخدام الانبوت بوكس في الابليكيشن اللي هي الميثود للابليكيشن، لن يتوقف البرنامج، لكن سيعطيك رسالة تصحيح، سيعطيك رسالة تصحيح ويخبرك بأنك يجب أن تدخل القيمة بالشكل الصحيح، وسيظل معك هكذا حتى تدخل القيمة بالشكل الصحيح. إذا لن يتوقف البرنامج في هذه الحالة، وهذا فرق كبير ما بين الاثنين. بهذا نكون قد أوفينا الانبوت بوكس. الانبوت بوكس كما قلنا هي رسالة بتظهر، والاختلاف بينها وبين المسج بوكس أنها في إمكانية أن أجعل المستخدم يدخل قيم، أن يدخل بيانات مكتوبة. أما في المسج بوكس هو يتعامل فقط مع الأزرار. وبهذا نكون قد أتينا إلى نهاية حلقة اليوم إن شاء الله، وفي الحلقة القادمة بإذن الله سوف نأخذ أمر جديد وهو دالة الإف، الدالة الشرطية. وعندما ننتهي إن شاء الله من الدالة الشرطية في الحلقة القادمة سوف نستطيع أن نقوم ببعض الأمثلة العملية بشكل أكثر عمق. نراكم إن شاء الله على خير وعلى بركة الله.